الصحة جيتكم وجيتكم وبالخير والورد مسيتكم، والليلة بحكاية جديدة جيتكم. كنتمنى تعجبكم وتخليو لي رأيكم فيها، وما تبخلوش عليا بلايكاتكم الزوينة، واشتركوا باش توصلوا بالحكايات الجديدة. ايوا يلاه معايا وتبعوا كلامي والغاية، نسرب لكم خيوط الحكاية. كان يا مكان في زمن من الأزمان، في بلاد بعيدة ما عندها عنوان، كانوا ناس عايشين في أمان، يحطبوا الحطب ويديروا بحساب دوير الزمان. كانت توحل العين في السهول الخضرة والويدان، جنة الأرض في ملك الرحمن، وحدة من خيرة البلدان. ولكن دوام الحال المحال، توالت عوام وعوام فيهم الشتا ما صبات، الواد قلالو البيار نشفات، والناس ما بقات تزرع كيف كانت، ولا تعدي في الايام وعايشين في التخمام، رافدين هموم الارض والبهايم. ما بقاو غير السنابل ديال الزرع واقفين صفرين قصار، كيتسناو المنجل يجمعهم ولا الريح يشتتهم. ايوا يا سيادي، في هاد القبيله كان كيعيش علال، راجل شاب على قد الحال، ما هو فقير ما هو من صحاب المال، حياته هانيه وبالو مرتاح، وقلبه صافي كيف نور الصباح. عنده أرض صغيرة جنب الواد، ورزع على 7 جدودهم، كانت تفيض عليه بالقمح والشعير، ولكن مع الجفاف ولا رزقها قليل. وكانت عنده حتى بكيرة وشي بهايم، الحصل وما فيه كان مستور، ما خصو خير وعيش مع الوقت ملايم. طينتو من الناس الأولين اللي عاشوا باللي قسم الله قانعين وراضيين. ولكن مرتو زهرة كانت من طين أخرى، عزيز عليها تباها وتبان، وتعاند عيالات كبار القبيلة والعيال، حيت كانت زينها كيف البلار، العينين كحلين كبار ورموشهم طوال. أما واحد السالف يخليك تالف، كان فحم طويل بحال ظلام الليل. وفي يوم من الأيام مع الظهر والشمس حامية، كان زهرة غادية للفدان تدي لراجلها الغدا، هزة قصرية صغيرة فيها شوية ديال الطعام. الطريق كانت خاوية، وهي في طريقها حتى بانت ليها من بعيد مرا جاية، لابسة جلابة ديال الملفة زرقا سماوية، ودايرة زيف مطروز بالسقلي، وفي يديها الدمالج ديال النقرة كيبرقو. كانت هاديك صفية بنت الحاج المختار اللي كانت ساكنة معاهم في الدوار من هذا شحال، ولكن تزوجت بتاجر من المدينة، ودابا ولات من العيان. جات تزور امها اللي كانت عيانة شوية، قربت منها صفية وضربت الدنيا بابتسامة عريضة حتى بانوا سنانها البيضين بحال الحليب، وقالت: اهلا اهلا يا هدتي هادي زهرة، كي دايره خويتي؟ لاباس عليك؟ الحمد لله صفية، يسول فيك الخير. على سلامتك، وانتي كي دايره وكي دايره مع المدينه؟ ايه اختي زهرة، على المدينة وضواوها، ما تعرفي لي لها من نهارها كلشي موجود. ايوا حنا لاباس الحمد لله، عايشين في الخير والخمير. ولكن نتوما اللي بقيتو هنا قلبي معاكم، شفت الارض وشفت الواد، اي والله يلطف بينا وصافي. هادشي كيبكي الحجر. واش مازال كديروا هنا؟ واش غنديرو اختي صفية؟ هذا هو جهدنا. العام جا ناشف، والبير اللي كان سترنا حتى هو غدرنا. الرزق قلو البركة مشات، وبنادم ولا غير صابر وصافي. ايوا كنتسناو رحمة سيدي ربي، الله يرحمنا. ايوا لا واه اختي زهرة، سمعي نقول لك، رحمة ربي كاينه، ولكن بنادم هو اللي خصو يتحرك وربي يعينو. هاد الارض ما بقات تعطي والو، ولات غير كتمرض الصحه وتجيب الهم. علاش ما تبيعوهاش؟ علال تبارك الله راجل صحيح وقد بشغالو، يبيع هاد القحط ويمشي للمدينه، يدير غير شي تجاره واخا غير صغيره، ويعيش ويعيشك معاه. المدينه خويتي فيها ما يدار، اللي بغى يخدم كيلقى، والفلوس كاينه، خص غير اللي يعرف ليها، ماشي بحال هنا.
اي والله دير اللي فيه الخير اختي صفيه. نهار كبير هذا ملي شفتك. ايوا دوزي عندي نجلسو شويه وسامحيني، خليني نمشي نوصل لغدا العلال، كون راه يتسنى فيا، راني تعطلت عليه. ان شاء الله ان شاء الله اختي زهره. ايوا دوزي بخير وبلغي سلامي العلال. كملت زهرة طريقها بخطوات تقال، غادا وتخمم، تفصل وتخيط. كلام صفية كان بحال شي مفتاح حل القفل كان مصدي في قلب زهرة. دوك الكلمات هما اللي كانت كتقلب عليهم، وهما اللي كانت باغا تسمعهم. غادا وتفكر في لباس صفية، في ذهبها، وفي حالتها كي كانت وكي ولات، وكيفاش ملي تزوجت المدينة تبدلات، وفي خاطرها تكلمات. ايوا شوف لك المرأة، غير داك النهار كانوا رجليها مشكين بالسرحة. ايوا دابا كي ولات، علاش هي باش حسن مني؟ وصلت عند علال، لقاتو جالس تحت واحد الشجرة د الكرموس كيرتاح، حطات ليه القصعة وجلسات حداه. شاف فيها علال وصوتو عيان، وتكلم وقال: تعطلتي يا زهرة، من قبيلة وانا كنتسناك. كون ما داك شوية د الخبز والتمر اللي جبت معايا، كون راني طحت هنايا بالجوع. ايوا اش غندير علال، الطريق راه بعيدة، وتلاقيت ببنت المختار، هي اللي شدتني شوية بالكلام. وشكون هاد بنت المختار؟ صفية بنت المختار اللي ساكنين تول العكبة حدا دار بوبكر، اللي مزوجة في المدينة بداك التاجر. كنت شوف كي ولات تقول كاع ما كبرت في هاد الدوار. كيتي انا. علاش مالك يا زهرة؟ اش ناقصك؟ المخيرة في القبيلة ما توصلك في الزين. راه قال ليك الزين عزو مولانا، واخا يكون وسط دربالة. ايوا هاد الدربالة غير زينة ما نبدلهاش، راه بزاف علال. حتى انا بغيت اللباس الزين والذهب، ويبان عليا الخير والخمير، ولا انا ما نستاهلش؟ تستاهلي كل الخير زهرة، ولكن غير صبري، واللي بغيتيها غنشريها لك. علاش شحال عندي انا من زهرة، والسوق الجاية لالا راه غندي داك الجديد نبيعو، ونجيب لك كسوة جديدة. ايوا ضحكي. كسوة؟ ايه، اش خصك العريان خاتمة مولاي؟ سمعني يا علال، انا بغيت نسكن في المدينة، الجفاف من جي وقلت الشي من جي. ايوا حتى ليمتا. وزيدون بنت المختار قالت لي بلي المدينة فيها ما يدار، وبلي راجل بحال قد بشغالو يقدر يدير فيها العجب. ياك لالا، ايوا واش بغيتيني ندير؟ بيع الارض والبلاد وحتى دوك البهايم، ونمشيو للمدينة دير شي بيعة وشرية. اصلا هنا ما بقى ما يدار، وحتى هاد الارض ما بقات تعطينا والو. واش تسطيتي يا هاد المرة؟ بغيتيني نبيع ارض بويا وجدودي، هاد التراب اللي كلا منو با وجدي وجد جدي، ونمشي للمدينة نخدم عند الناس. ايوا هادشي اللي بقى، هادشي اللي دخلت لك صفية لراسك. ايوا داكشي اللي داه باك وجدك من هاد الارض غتديه حتى انت. خلتها مولاتها اللي داتو القرعه غتديه مو الشعر. شاف علال في القصرية ديال الطعام اللي مازال ما تسقاست، وشاف مرتو اللي ما عجبها حال، وقف نفض حوايجو وهز العتلة ومشى يكمل خدمتو في البلاد. شافت فيه زهرة وقالت: ايوا جلست تغدا بعدا، مالك نطي؟ الا قلتي قاتلك الجوع. انا شبعت زهرة، شبعت، غير كولي انتي. غطات زهرة القصرية ورمت حايكها عليها ومشات. خلات علال مهدرتها غيحمق، مشات والغدا في قلبها ساكن، لا خاطر هاني ولا ضحكة بقات. داز نهار طويل والشمس غابت وطاح الظلام، ورجع علال للدار بخطوات غارقة خمام. دخل بهيماتو للعزيب ودخل للدار. كانت زهرة مولفة تستقبلو وتبسم في وجههم، ولكن هاد المرة ما خرجت حتى من البيت اللي عنده. كانت مخليه ليه عشاتو فوق الميدة، وقف كيشوف فيه وكيحس بحيوط الدار ضاقت عليه. نهت نهيدة حارة ومشى عندها للبيت. كانت كتمشط شعرها قدام واحد المراية مهرسة، ومن حالتها باينة قنطانة معبسة. تشاف فيها وقال: مازال مقلقة زهرة؟ ايوا نوضي نتعشاو ونعلي الشيطان. تعشى غير انت، اما انا ما بقى عندي خاطر علان. بديتي عاوتاني يا زهرة،
واش داكشي اللي بديناه في الجنان نكملوه في الدار؟ ما غنساليوش من هادشي. انا اييت انا بغيت نعيشو للبس كي الناس، وإلا ما رحلناش للمدينه ما غنزيد حتى نهار معاك علال. اش هاد الكلام زهرة؟ واش عارفه اش كتقولي؟ نعلي الشيطان وحضري الايمان، راه الرزق مقسومه، والحمد لله حنا راه عايشين مستورين، ما عندناش وما خصناش. ما خاصكش انت وما انا خاصني، وهاد الهضره ديال الدراوش راه ما بقات توكل الخبز. انا بغيت نعيش بحال الناس، نلبس ونخرج وندير علاش نرجع. بيع هاد الارض وحتى دوك 2 بكرات، وخلينا نمشيو للمدينه نديرو شي تجاره. راه الفلوس كاينه تما، ماشي هنا الا لوسط هاد الغبره. إيوا يا الحباب، زهرة كتهضر وعينيها خارجين فيه تبرق، وقلبها من حياة القبيلة تحرق، ولات كل ليلة مضربة مع علال، والبيت اللي كان هاني ولا ساحة الخصام، حتى ما بقاو ياكلوا ولا ينعسوا في خاطرهم. هي ما عجبها حال، وهو كيشوف العيشة في المدينة محال، حتى ما بقاو يعرفوا لا هنا ولا راحة البال. بقات عليه نهار على نهار بالهضرة والنقير، حتى عقلو طارو بدا يفكر في الرحيل، والمحبة كتعمي البصر والبصيرة. دار ليها على خاطرها، وباع دارو بهيماتو وأرضو الصغيرة، وجمع فلوسو في صريرة، وشدو الطريق للمدينة الكبيرة. وصلوا للمدينة اللي كانت بحال الغابة، حيوطها عالية وناسها غراب. علالو زهرة دخلوا ليها والخوف دق في قلبهم الباب، لا ريحة التراب لا سلام بين الحباب، غير الصداع والزحام والرزق محتاج للسباب. بداو يدوروا من سمسار لسمسار، حتى كراو واحد الدويرة صغيرة على قد الحال، وبدا علالي خرج مع الفجر يقلب على طرف الخبز. من بعد ما كان سيد في أرضه ولا متعلم عند السياد، يعرق مع التجار ويصبر لداك اللي يسوى واللي ما يسواش. ولكن علال بحيث كان درويش ومعقول وطينتو من الذهب، دغيا يكسب القلوب ودار بلاصتو وسط داك الزحام. ايوا يا سيادي، هذا ما كان علال الصبار، خدم في المارشي، عساس بالليل ويهز صناديق بالنهار، وحيد درويشونية ربي ديما كينور ليه المسار، حتى تيسرت طريقه وخدم معاه تاجر كبير من التجار، ولا هو مول التدبير ومول الدار، وهو اللي مسير المحل. ومن بعد شهور ديال الصبر وتمانة، على الجمع ريال على ريال، خدم بالليل والنهار، عينيه كتشوف بعيد ويدي على الحلال، حتى جا النهار اللي قرر يخدم بوحدو. كرا محل صغير في واحد القيصرية، وجمع الرزق اللي جمع بعرق جبينو، وزاد عليه رزق البلاد، وحل محل صغير. بدا يبيع العطرية والعتاد، القطاني والكمون، والبركة في كل ركن وزاد. وهداك هو علال اللي خدم بنيته ولقى المراد. بدا الدنيا تضحك ليهم، كان علال تاجر بالفطرة، وزاد تعلم الحرفة من عند التجار، ما يغش في ميزانه، والبسمة ديما مزينة وجهه معلية مقامه. دغيا تشهرت سميتو في السوق، ولاو الناس يقصدوه من كل بلاصة، حيت السلعة المليحة كتفرض راسها في السوق. بدا التجارة ديالو تكبر وتزيان، والرزق بدا يدخل من كل باب. كان كيخدم من طلوع الشمس حتى لغيابها، ما يقول حياني ولا الزمان عياني. ولكن زهرة طمعها ما كان عنده حد، ما بقاتش ديك زهرة ديال الدوار، بدلات الشربيل بالبلغات الزواق، والحايك بالجلابات المليفة. ولكن عينيها بقات ديما شادة في السما، كتقلب على الهمة والشان اللي كيشوفوا عينيها عند عيالات التجار. ولات ما عندها لا شغل ولا مشغالة من غيرهم، شوفهم غاديين للسوق في الكوتشيات المجرورة بالخيل، لابسين القفطان ديال المبرة والحرير، والخدامات تابعينهم وهازين عليهم الكفاف. كانت كتصنت لهضرتهم على ديورهم الواسعة، وعلى العراضات اللي كيديروا، وعلى الذهب والجوهر اللي شراو ليهم رجالهم. وفي يوم من الايام كانت زهرة كتحك النحاس قدام الباب، حتى دازو من قدامها 2 من العيان، لالا كنزة مرت اكبر تاجر ديال الحرير، ولالا فطومة
اللي كلامها كله ميزان. مرت تاجر الذهب سلمت عليهم زهرة، واخا هما كانوا ديما عجبهم راسهم وعمرهم حسبوها وحدة منهم. وتكلمت زهرة وقالت: اهلا اهلا بلالا كنزه ولالا في الطغمه، تبارك الله على هاد الزين وعلى هاد الحطه، هاد الشي كيفتح النفس ويبري العين. ايوا فين غادي؟ ياك مال شي مجمع ديال الخير؟ اهلا بلاله زهره. ايه، احنا ماشيين عند لاله رقيه، دايره واحد العراضه على شرف مولاي السلطان الصغير، وبغينا نمشيو نباركو ليها، ومنها نشوفو الجديد في القفطان ديال البروكار اللي جاب ليها راجلها من فاس. البروكار، تبارك الله، عاد سمعت عليه كيقولوا باللي توبوك يوقف عليه الطير. ايوا بصحتكم وراحتكم. ايوا لاله زهره، تبارك الله علال راه ولا اسمه معروف في السوق، والعطاره كيشكروا في معقولو. ولكن يا اختي التاجر اللي بحالو راه خصو يبان عليه الاثار. هاد الزنقه وهاد الدويره ما جايينش مع مقامو جديد، والتجار الكبار راه كيسكنوا في ديور الرخام بيبانها كبار ووسطها نافوره تبرد القلب، ماشي في هاد الخربات الصغار. عندك الحق لاله كنزه، الدار هي اللي كتعطي القيمه للراجل قدام النساء وقدام التجار. اللي كيسكن في ديور الضيق كيبقى ديما رزقو مضيق في عيون الناس. ايوا لاله زهره، سيدي علال ما باغيش يخرجكم من ديك الجهه اللي فيها الرياضات والجراتي بحال كاع التجار. ايها لالا في الطومه، عندك الحق، وراه على المسكين هاد الشي اللي كيطالب به كل نهار، وهو اللي كيرغب فيا باش نرحلو اليوم قبل غدا. ولكن انا اللي كنتعزز، راه شحال من دار مشينا شفناها وما عجبتنيش. انا بغيت داري تكون همه وشار، ساريه طالعه وساريه نازله، والزليج البلدي يغطي الحيوط. المدينه عامره بدي، ولكن السكنه اللي تليق بمقامنا مازال ما لقيناهاش. ايوا تبارك الله عليك لاله زهره، باين عندك ذوق فيه. غير زربي عليه، راه الوقت كيطير والهمه كتبغي السكنه الواسعه فين يستقبل التجار وفين ديري حتى انت عراضاتك وتجمعي الحباب. قريب ان شاء الله، ونهار نلقاو الدار اللي غتبرد لينا القلب غتكونوا نتوما الاولين اللي غيحضروا ليها. تبارك الله سيدي علال يدو سخيه وغيخليني نختار اللي بغيت. رجع علال للدار عيان وفرحان بالرزق اللي جمع داك النهار. لقى زهرة مغيرة وما عجبها حال. كلام العيالات شعل في قلبها النار وخلاها تشوف عيشتها بحال شعار. لقاها كتسناه وقالت ليه بواحد النبرة اللي صافي ولا حافظها وفاهمها: علال، على سلامتك، ايوا جي حدايا راني بغيت نهضر معاك. ايه، الله يسمعنا خبر الخير. اش كاين تانية هاد المرة؟ بغيتي شي تكشيطة ولا ياك ما شفتي تاني عند شي وحدة عقيق الجوهر ولا مضمة؟ لا هادي لا ديك، اللي بغيت نقول لك علال هو حتى لمتى غنبقاو عايشين في هاد الخربه؟ شوف غير دار السي المكي تقول قصر تبارك الله، اما التاجر القمان هذا الرياض الثاني اللي شرا هاد العام. ايوا حنا العام اللي جاي لقانا في ديور الكرا. يهديك الله زهرة، واش حنا مقامنا مقام دوك التجار؟ راه حنا يلاه قلنا بسم الله والحمد لله عايشين حسن من بزاف الناس. ايوا الصبر بنت الناس، راه اللي صبر ينال، وتجارتنا الحمد لله غادية تكبر وتزيد وبدا يكون حسن من اليوم باذن الله. ايوا غير شويه الصبر. غدا وكرهت انا هاد الكلمه علال. انا بغيت نعيش اليوم، واش انا ما نستاهلش نعيش بحال عيالات التجار؟ واش ماشي انا اللي وقفت معاك وشجعتك حتى جيتي لهنا؟ ايوا هذا هو الجزاء ديالي، نعيش انا في خربه. نهد علال وقال بداك الشوية الصبر اللي بقى ليه مع هاد المرأة. واخا لالا، غدا غنخرج ونقلب على هاد الدار الكبيره، غير خليني دابا نعس ونرتاح. ايوا صبر بعدا نسخن لك العشاء. شبعانه زهره، شبعان، بغيت غير النعس. ايوا يا سيادي، علال بقلبو الكبير ونيته الصافية، ما بغاش يشوف دموعها ولا يحس باللي هو اللي مقصر في حقها. واخا عقلو كيقول ليه راس المال هو الساس، قلبو غلبو وقال فرحة زهرة هي كل شي. صباح الصباح ومشى خدا علال طريف من راس المال وكرا دار كبيرة في حي العيان، بيبانها كبار وصالونها يجمع قبيلة.
جاب ليها تواب الحرير والمبرة والسلعة دفاس اللي دير الهيبة، وجاب ليها حتى خدامة تعاونها باش لالا زهرة تفرغ غير لراسها والعيالات التجار. زهرة وصلت لداك الشي اللي بغات، كانت فرحانة وما قدها فرحة، حسات باللي ولات لالاهم. ولكن علال في وسط الحانوت بدا كيحس باللي الميزان ما بقاش مقاد، السلعة بدات تقلال والفلوس اللي كانت تدور في السوق مشات في الكرا والسواق. ايوا يا سيادي، هذا ما كان. فرحات زهرة ما دامتش بزاف، كل ما لبى ليها علال طلب كتحل الباب المطلب كبر منه. الدار جديدة خاصها فراش غالي، والفراش الغالي خاصو زرابي عجمية، والحوايج جداد خاصهم الداب اللي يواتيهم. ولا علال خدام ليل ونهار، ماشي باش يكبر تجارته ويكسب السوق، ولكن غير باش يلبي طلبات زهرة اللي ما كتسالي. بدا يتسلف من التجار ويشري السلعة بالكريدي، ودخل في واحد الدوامة ديال الديون كتيرة. على اللي كان قانوع صبار ولا اليوم تالف وسط السواق، الديون تقلت عليه بحال الجبال، والكريدي سد عليه كل مسار. وزهرة غرقة في الحرير والدهب، وهو غارق في الهم والافكار. باع النية والراحة وشرب الثمن غبينة ليل ونهار. بدات السلعة نهار على نهار في المحل تقلال، والتجار اللي كانوا كيعطيوه السلعة بالكلمة بداو يزيروا عليه ويطالبوه برزقهم، حتى ما بقاش علال كيقدر يشوف وجههم. مشات ايام وجات ايام وهما عايشين على نفس الحال. ما بقى علال يعرف الربح من راس المال اللي جابو الليل يديه النهار. حتى لواحد النهار وهو جالس في المحل قدامه طبيلة صغيرة وفوقها صينية صغيرة وبرادتين، سارح بخياله وغارق في تخمامه، حتى دخل عليه الرئيس سلام اللي كان واحد من البحارة القدام. شوفه في وجهه المبشور ترد الروح، وكلامه المتول الموزون يداوي كل المجروح. هذا الرئيس سلام حبابي كان معروف كيسافر بزاف، يمشي لبلاد الهند والسند وما خلى حتى مكان، وهو اللي كيجيب السلعة من دوك البلادات للتجار. شاف علال اللي قرا عليه سلامه وما رد عليه سلام، باين ساهي وما هو في هاد العالم. حركو سلام من كتفو وقال: ورجع لها التاجر علال، فين ساهي؟ وعليكم السلام الرئيس، مرحبا مرحبا، نهار كبير هذا. غير سمح لي، راه ما رديت لكش البال فاش دخلتي. ايوا ماشي مشكلة علال، ما بيناتناش، ولكن ماشي من العادة ديالك هاد الساهية. مالك؟ كنشوفك هاد الايامات ماشي هو هذاك. ما عندي ما نخبي عليك السلام، الحمل تقال ودي اللي في رقبتي غير غادي وكيتزاد، حتى وليت ناكل الربح ونزيد حتى راس المال. ايوا راه قالوها علال، السلف تلف والرد خسارة. الدين هم بالليل ودل بالنهار، وعلى قد لحافك مد رجليك. ايوا دابا تفرج شوية الصبر، راه كل غيمة وراها شميسة. اين شميشه اللي بقات عندي الرئيس، راه صافي وصلت لي العظم. الفلوس اللي كانت عندي مشات، واللي جاي ما باين منه والو. وإلا قلت لك باللي كاينه واحد السلعه الا دخلتي فيها غاتنوض على رجليك وتخلص عليك هذا الشيء كامل، ويبقى لك باش تعمر الحانوت من جديد. كتفلى عليا الرئيس، اش من سلعه هادي وباش غادي نشريها؟ واش انا كنشكي لك بالعقر وانت كتقول لي اش خبار الدراري، وانا اللي كاع التجار كيتسالوني؟ ايوا سمعني مزيان علال، اللي بغى العسل كيصبر القريص النحل، واللي بغى يوصل ما يهمو لا سهل ولا جبل. كاينه واحد القافله ديال البابورات غادي تخرج لبلاد الهند من هنا شهر، غتجيب من تما العجب، عطريه نادره ما عمرها وطات هاد الارض، حرير كيبري بحال خيوط الذهب، وعطر تسلب العقل، وحتى عود القماري من نوع الحر. سلعه قليله في السوق ومطلوبه بالثمن اللي بغيتي، ولكن هاد الصفرة ما يقدو عليها غير التجار الكبار. والقبطان ديال واحد البابور صاحبي قال لي بلي باقا عنده بلاصه خاويه بواحد المبلغ كبير، تقدر تعمر ديك البلاصه بالسلعه اللي بغيتي، وإلا وصل هاد البابور على خير داكشي اللي غتخسرو اليوم غتربحو غدا 10 د الخطرات، ويمكن حتى 20. ايوا الخبر في راسك، فكر ورد عليا.
والله يجازيك بالخير السي سلام، راني نفكر ويكون خير ان شاء الله. مشى الرئيس سلام وبقى علال كيفكر في كلامه. شاف فيه الهمزة اللي غتفكو من حبال الدين وبيشري لزهرة كل ما تمنات، وتولي لالات العيالات، تغيب الشمس الفقر ويطلع بدر الشام. ولكن منين غيجيب هاد المال الكتير اللي صعيب يتجمع بين ليلة ونهار؟ طاح الظلام وسد علال المحل ومشى للدار. كان جالس في بيتو كيفكر محتار، يخيط ويفصل في الأفكار. واش يتبع كلام الرايس ويخوض غمار البحر، ولا يرضى بالقسمة وخا اللي عطا الله عطاه وما بقى عنده فين يختار؟ حتى حطات زهرة العشاء وجلست حداه. يا علال، من قبيله وانت ساكت؟ ياك ما كاين باس؟ السلفة زهرة، السلف ثقل عليا كتافي، ما بقيت عارف الراحة لا انا فايق ولا في نحاس. هذا وكان راه الناس كاملين كيتسلفوا يا علال، ماشي غير حنا. يتحرك البيع والشراء وغلقاو باش نخلصوا. سهلة عندك انت اللي خاشية راسك في الشراوط وجالسة في الدار، ماشي بحالي انا اللي النهار وما طال وجهي في وجه التجار. واش بغيتينا نديرو يا علال؟ اليوم زهرة جا عندي الرئيس سلام، جايب واحد الهمزة صحيحة ولكن ساوية الثمن، شي سلعة قليلة في السوق وما عرفت منين نجيب قيمتها. اش بان ليك تعطيني ذهبك نبيعو ونزيد عليه شي بركة اللي عندي، ونبيع كل الحاجات بينا في الدار، ونكمل السلف من عند شي واحد من التجار. وعلى ما قال الرئيس الربح فيها مضمون ويقدر يوصل حتى ل10 المرات، خاص غير توكل على الله. ياك سيدي، وما بالك غير ذهب يا علال؟ راه غير تحزتي تا زهرة وما كاع ما نشوف ذهبك، وزيدون هاد الذهب الا ما نفعناش في هاد الحزة امتى غينفعنا؟ راه نبيع غير السلعة ونشري لك ما احسن منه، وما تعرفي كاع نشريو شي دار كبيرة حسن ما نبقاو في ديور الناس كاريين. راه هادي هي الفرصة زهرة. ياك قلتي الربح مضمون ويوصل حتى ل10 المرات. الا كان هكا واخا نعطيك ذهبي، ما كاين باس علال. يا الحباب، بات زهرة فايقة في داك الليل الطويل، تخمم وتخيط في المنام وتحلم بالقصور والخدم وعيشة السلاطين والوهام. وقالت في خاطرها اللي ما غامر ما ضفر، وهاد الهمزة هي اللي غترفع لينا الشام. قرروا يغامروا وبدا علالي سابق ليا، دق بواب المرابيين وخا رباهم سمو سقا، سلف بالفايدة اللي تقسم الظهر وحالها حرام، وباع الغالي والنفيس حتى جمع ثمن الحلام. مشى للرئيس دريس والقلب خايف من كثرة الوساوس، عطاه المال والرزق وختمو المرسوم بالقلام. حط حياته في قلب بابور وسط الظلام، يشق بحور غارقة ما عرف يوصل ويفك الكربة، ولا يمشي ويضيع في الغربة. دازت شهور طويلة بحال العوام، ما تظهر علال وشيبات راسو بالتخمام، كلاه الهم وهو كيتسنى خبر السفينة اللي مازال ما بان ليها اثار. اما زهرة كانت عايشة في حلامها، تسنى العز اللي غيجي للدار، ونسات باللي الرزق بيد الله ماشي في كرش البحار. حتى لواحد الليلة كان جالس علال في المحل، وصلوا الخبر باللي السفينة قربات، وهاد الليلة غتكون في الميناء. مشى علال كيجري فرحان، وخا كان الجو مبدل والشتا خيط من السما، ريحة قوية بحال الإعصار. وقف جنب البحارة والتجارة الكبار اللي كيتسناو رزقهم عينيهم على البحر الغدار. دوزو الليلة كاملة في الميناء، ما سمعوا خبار ولا بل سفينة آثار. دازت أيام ويام حتى لواحد الصباح وعلال جالس كيف عادتو في المحل، حتى وصلتو خبار باللي شي بحارة وصلوا للميناء. مشى كيجري يتحرى الخبار ووجهو صفر بالخلعة. نطقوا البحارة اللي نجاو من داك الإعصار، البحر ديك الليلة كان هايج وبلع كل شي، وهما نجاو غير بقدرة المنان، وهذا الشي اللي ما كان في الحسبان. طاح علال على ركابيه ساكت، نزل الخبر على قلبه بحال السهام، ما عرف راسو فايق ولا في المنام. تمنى يكون في دارو ودوارو
ويكون هاد الشي غير حلام. حس بالخوف في قلبه والدنيا ضاقت عليه، ماشي غير رزقو اللي ما بقى، حياته كاملة صبحت مخربقة. ضاع العز والشان من بعد ما كان طامع في الربح ولا في السلف غرقان. الخبر نزل بحال الصاعقة على كل التجار، ولكن علال كانت غريبته بوحدها، ما حيرتو للسلعة اللي غرقات ولا لصحاب المال اللي غير سمعوا باللي صار طالبوه برزقهم في الحال. عرفوا باللي كتر عليه الدين وباش يردو ما عنده منين، وشكاو به لدار القضاء. بالليل ونهار لقى راسو في الحبس مسجون وحيد، يسمع القفول سد في بواب الحديد، وكل نهار كيدوز عليه كيحس بقهر جديد. تحكم عليه بشهور وفهم تما باللي الثمن اللي خلصو باش يرضي غرور زهرة ما كانش غير الفلوس، ولكن خلص من كرامته وحريته وراحة باله. ومن بعد سيمانة وعلال وسط الحبس مقهور، حتى وصلوا الخبر اللي خلى قلبه مكسور. زهرة باعت العشرة وطلبت الطلاق بالفورة الشيفور. وهذا حال الناس تصون وناس تخون، وناس العشرة عليها تهون. زهرة من بعد ما عطاها علال قيمة وقدر، وقت الشدة عطاتو بالدار. زينها كان هو سلاحها، ومن بعد ما كملت العدة تزوجت بالسي بوشعيب، تاجر شيباني خايف وجهه، وخا لاباس عليه كان مشحاح بخيل. عاش معاه زهرة في قفص ديال الذهب، لابسه الحرير وتاكل في الطباصل ديال الفضة، ولكن كان حاسب عليها النفس وسد عليها بيبان القصر، ما يخليها تخرج ولا تدرج. مشات ايام وجات ايام، ودازت شهور الحبس بحال العوام. خرج على راجل اخر شايب بالتخمام، وخا كان شاب مسلم من هم الزمان. وغدر زهرة اللي تبع طريقها كياكلو ندمان، ما لقى لا حنين ولا رحيم ولا حد بخرجو فرحان. تاه في المدينة ودروبها يدق بواب التجار، ولكن القلوب قصاحت ونسات باللي الزمان دوار. كل ما شافوه سدو البيبان، ونساو باللي الرزق بيد الواحد القهار. وقف على قدام المحل والبال شارد في البعيد، ولكن في داخله قوة ورغبة في عمر جديد. حلف حتى يبدا من الصفر وخا يكون الطريق جديد. وهو غادي تالف في السواق شافوا الحاج التامي، تاجر الحكيم والقلب الكبير، تاجر التواب اللي معروف بالتقوى، عقل القاضي والقلب بحال الحليب راضي. كان الحاج كيعرف علال من زمان، وعرفوا باللي كان راجل ديال النية قبل ما يجرو طمع الدنيا. عيط ليه الحاج وجلسو في حانوتو وعطاه ما ياكل وما يشرب. شاف فيه وقال: الحمد لله على سلامتك ولدي، امتى خرجتي؟ الله يسلمك الحاج، يلا هاد الصباح. مكتب الله ولدي، انت ما تستاهلش هاد الشيء اللي وقع لك، ولكن هذه هي الدنيا، حال وحوال، واللي ما خرج من الدنيا ما خرج من عقايبه. انت السي الحاج كتعرفني من زمان، انا ما بقاش فيا الحبس، ما بقاش فيا رزقي اللي مشى، بقات فيا الشمته وقليلة الاصل اللي نسات العشره. ولكن ما كذبوش اللي قالوا، الغراب ما يتعاشر والقرد ما يتربى، والرخيص يبقى رخيص لو كان بالذهب يتخطى. مع الغلطه ولدي تفهم، ومع الوقت تعلم. كل شي فاني، غير كون هاني وقرا المعاني. شحال من حلو شفناه مع العشره خرج مرارو. الدنيا ولدي الا بغاتك تجيك بالسبيبه، وإلا ما بغاتك تقطع السلاسل. ما كاين باس الحاج، ما كاين باس، والحمد لله. انا فمي مغلوق وقلبي صندوق، وربي من الفوق يخلص الحقوق. ايوا ربي كبير ولدي، ايوا شناوي دير دابا؟ ما عرفت الحاج، من قبيله وانا نقلب على خدمه، ولكن الغالب الله. ايوا اش غنقول لك علال، مرحبا بك. ومن هاد النهار قبل مع الدراري المحل، ما نخافش عليك، راك تاجر وعلى بال، وتقدر تبات حتى في السده حتى تلقى شي محل. الله يكثر خيرك سيد الحاج، الله يطول لينا في عمرك، الله يكثر من مثالك ويزيد في مقامك سيد الحاج. عطاه الحاج خدمة في المحل ديالو،
خدمة بسيطة مقابل الماكلة والنعاس وشي بركة في الشهر. قبل علال هو كيبكي بالفرحة بس يد الحاج، وبدا حياته من الأول. كان خدام بنيته، هو الأول اللي كيدخل والآخر اللي كيخرج. الحاج التهامي عجبو علال اللي واخا حنكاتو المصايب كيتقاتل باش يوقف على رجليه من جديد، وبدا يثيق فيه، وشوية بشوية ردو هو المسؤول على المخزن. ومن بعد ولا هو دراعو اليمين في المحل، مأمنو على رزقه وكشف ليه كاع سرارو. الحاج تهامي كانت عنده بنت وحيدة سميتها فاطمة، كانت العكس ديال زهرة، زينها على قد الحال ولكن مزينة بوصالها، الحياة والطيبة اللي مالية قلبها. كانت قارية وفاهمة وكتعاون باها في الحساب. كانت كتشوف علال وكتسمع كيفاش كيشكرو باها في الأمانة ديالو، وعجبها الصبر وقوة شخصيته، وهي اللي طلبت باها باش تزوج منه. واش متأكدة بنتي؟ أنا راه ما هامني لا مال ولا شان، قد ما كتهمني فرحتك وراحة البال. اي هبا متأكدة، غير توكل على الله وعلال راه ويد الناس، ما لقاش محسن منه. إيوا الله يرضي عليك بنتي. شاف الحاج التهامي في علال، شوف هاد الأب لولدو اللي رباه، لقى فيه الصدق والأمانة والندم اللي قلبو صفاه. قرر يفتح ليه باب السعد ويعطيه اللي ما كان يتمناه، يجازيه على صبرو الطويل وعلى الوفا اللي بان معاه. يزوجو بنتو فاطمة اللي كانت قانعة، ما يغويها مال ولا زواق، عقلها رزين وروحها طيبة ما كتعرف نفاق. وقف علال مدهول والدمعة في عينيه سال، حس باللي رحمة ربي نزلات والهموم كلها زالت، وشاف باللي الدنيا دارت وباللي النية الصادقة نالت، وباللي البيبان اللي تسدات اليوم في وجهه تحلات. تزوج علال بنت تاجر وفتح ليه ربي بيبان الرزق، ولا هو اللي كيسوق وافل التجار، يقطع بها الفياجي من بلاد لبلاد مهاجر. وقف على الخدمة بكتافه والعقل حاضر، العيا في عينيه حلا وصار بالصبر قادر. وفي يوم من الايام صيفط الحاج التهامي علال الميناء باش يستقبل واحد السلعة جاية من بعيد. وصل علال المرصى وهو كيشوف السفونة اللي داخلة وخارجة، حتى سمع البحارة كيهضروا على سفينة الرئيس دريس اللي غبر ليها الآثار في البحر من هذا شحال، والريح داتها لشي جزيرة بعيدة. بقى تايه شحال حتى كتب ليه الله يلقى طريق الرجوع. تصدم علال من هذا الكلام اللي سمع، ولمح من بعيد واحد السفينة حالتها حالة، الشراعات ديالها كاع مقطعين والريح والعيا باين على خشبها. قرب من السفينة شوية بشوية وهو كيشوف فيها شي حاجة اللي خلات قلبه يدق بالجهد، نفس العلامة اللي كانت على سفينته، نفس الشكل، نفس كل شيء. شاف علال في واحد من دوك البحارة وتكلم وقال: قول لي يا سيدي الله يجازيك بالخير، شنو سميت هاد السفينة؟ اش غنقول لك اسيدي، سميتها غريبة على حالتها، سميتها سفينة الامال. علال غير سمع السمية مشى كيجري بحال شي حمق لمكتب التسجيل، دفع الناس حتى وصل عند الموظف كينهج وقال: سفينة الأمل اللي وقفة في المرصى سيدي، اللي جات من الهند، وريني الدفتر ديال الشحن عافاك. شاف فيه الموظف مستغرب من حالته وجبد ليه واحد السجل قديم ومغبر، حلو علال يديه كيترعدو. كانت سميتو واضحة: علال بن محمد والسلعة، سلعته العطرية النادرة، الحرير الغالي والعطور. مشى كيجري جيتها وهو ما متيقش عينيه، لقى الراي السلام اللي كان باين عليه العيا واثار الزمان. شاف فيه علال وتكلم وقال: واش هذا انت؟ مازال حي، ولكن السفينة ماشي قالوا غرقات. ربي كبير السي علال، وهو اللي كتب لينا عمر جديد. في ديك الليله ديال العاصفه تقطعت بينا الطريق وسط المواج، الريح دانا لواحد الجزيره بعيده، بقينا تما شهور وحنا كنصلحوا في السفينه حتى قدرنا نرجعوا نبحروا من جديد. واخا تلفات لينا الطريق الحمد لله ما غرقناش، ورزقك اللي في السفينه
ما تقص منه والو، بقى كيف ما هو. إيوا يا سيادي، لا ما تيقش عيني، الدموع في خدودو سالت، سجد لله حامد شاكر، والهموم من قلبو زالت. ماشي غير السلعة اللي رجعات، الروح فيه مالت، وحياته كلها اللي كانت ضيعة عات. بعد ما دق المر ربي كفاه بهاد السعد، وعرف باللي اللي صبر كاينه الخير من بعد. والدنيا من جديد فوجع علال ضحكات، والشمس اليوم شرقات، والنية اللي زرع اليوم تمارها بانت. رجع علالو سلعتو اللي رجعات من دون تشار، وواحد يتقاع السواق علشانو من جديد. وسلعة الحرير والمسك الغالي اللي جاب ولات مطلوبة بشوق، حيت سنين وهي مقطوعة وناقصة في الذوق. وفي ظرفية مقلال تضاعف رزقو وخلص كاع اللي كيتسالوه من صحاب المال، ولا يخرج براسو مرفوع، ولا عز في ظهرو مطبوع. تبع طريق الصدق والفلاح، وبدا عهد جديد فيه العز والنجاح. زاد عنده وليدات، وعاش مع فاطمة أحسن حياة. وعمر نسيم الحبس كان ديما يعطف على الفقير والمحتاج، يتعرف باللي دوام الحال من المحال. إيوا يا الحباب، في واحد النهار في السوق والجو فيه الهنا، كان غادي علال مع فاطمة بالعز والغنى. شد في يديها وقلبو بالفرح دنا، حتى لمح من بعيد خيال كان فوقتو فتنا. شاف مرة لابسة الغالي ولكن وجهها باهت، غادية وتابعة واحد الشيباني بالغوات اللي بالقبح نبرتو صاحت. كان زهرة وراجلها بوشعيب المشحاح، اللي دخلت سجن الطمع، والمسكينة أحلامها فيه ضاعت. تلاقت العين في العين والمعاني تكلمات، شاف في عينيها الندم والغيرة اللي سكنات. بكات بلا دموع وفي سكتها تألمات، أما هو أحاسيسو من جهتها تعدمات. ما بقى لا محبة ولا كره ولا حتى نار شعلة، غير صفحة ومع الزمن تطوات. حس غير بالشفقة على روح غافلة، بعت الكنز الحقيقي وتبعت الطمع وقافلة رحلة. زير على يد فاطمة وضحك ليها بوفاء، وعرف باللي الصدق كنز وفيه كاع الشفاء. ثروة ما هي لا في الذهب ولا في حرير الصفاء، ولكن في قلب قانع وراح تبال فيها اكتفاء. الدنيا عطاتو درس بالمر والقساوة، ولكن في الأخير بالصبر الحلاوة. وكيف قالوا ناس زمان بالحكمة والنقاوة، الصبر ما يفتح الفرج، واللي فرط ترجع عليه بالهراوة. إيوا هذا ما كان يا الحباب، كاع اللي نقزاتو المعزة في راس الجبل خلصاتو في دار الطباخ. وهنا غتكون سالت الحكاية، ومشات حكايتنا مع الواد، وبقات الحكمة في القلوب تزاد. اللي زرع النية كيحصد السعد والمراد، واللي تبع الزواق كيحصد الشمتة والفراق.